ازيكم عاملين ايه؟ عملت احلى سينابون رولز في البيت بطريقة سهلة وبسيطة. وعاوزة اقول لكم ان في فيديو للسينابون كنت عاملاه على القناة من 5 سنين، بس المقادير كانت كتير شوية. بس مقادير النهاردة اللي عملت بيها موجودة في كل بيت. هتقوموا تعملوا دلوقتي احلى سينابون، وطريقة اللف سهلة جدا والسوا مظبوط. كملوا معايا الفيديو للاخر وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو ده. يلا بينا نبدأ. معايا كوباية من الحليب الدافي، ونص كوباية من السكر، ومعلقة كبيرة من الخميرة. في طبق هنضيف الحليب، لازم يكون الحليب ندفيه شوية، وهنضيف عليه السكر، وهنضيف معلقة الخميرة. وبعد كده هنقلب كل ده مع بعضه عشان خاطر الخميرة نتأكد ان هي شغالة. وبعد كده هنغطيها ونسيبها على جنب. ولازم طبعا كل المكونات تبقى بدرجة حرارة الغرفة، يعني نخرج البيض قبلها بساعتين على الأقل لو في الشتاء. زي ما انتوا شايفين كده خلاص الخميرة عملت فوم. هننزل بالزبدة، ودي كانت نص كوباية من الزبدة السايحة. ومعايا هنا 2 من البيضة بدرجة حرارة المطبخ، زي ما قلنا لازم نخرجها قبلها بساعتين. وهننزل ببيضة بيضة على الخليط ده. وطبعا مجهزين معانا كمان فانيليا، هنضيف كده معلقة كبيرة حلوة كده من الفانيليا. وبعد كده بقى نعمل ميكس جامد كده، نخلط كل ده مع بعضه. وهنكون مجهزين دقيق، ده كان 4 كوبايات من الدقيق، بس الافضل نضيف نصه ونعجن ونضيف تاني، لان كل نوع دقيق طبعا بيختلف عن التاني. بس انا الاجمالي اللي استخدمته في السينابون ال4 كوبايات دقيق، معاهم الكوباية من الحليب، ونص كوباية الزبدة، ونص كوباية السكر، ومعلقة الخميرة والفانيليا، وكمان ضفت رشة من الملح. وبعجن كده زي ما انتوا شايفين كده كله مع بعضه. على الأقل هنعجن 10 دقايق لحد ما نوصل قوام العجينة للشكل ده. وبعد كده هدهن ايدي شوية من الزبدة، علشان خاطر هحط في الطبق برضو كمان شوية زبدة. شايفين العجينة ما شاء الله لينة وكويسة جدا. ما نزهقش من العجن لان لازم العجينة تطلع طرية كده. حطيت كده على العجينة شوية من الزبدة، خدتهم في ايدي ودهنتهم في طبق كمان. وهغطي بقى على العجينة وهسيبها ترتاح. لو في الشتاء ممكن تاخد ساعة ونص علشان خاطر تختمر، ولو الجو حر ممكن من نص ساعة لساعة بالكتير. كده جهزت معانا ما شاء الله احلى عجينة. شايفين فقاعات اللي خارجة منها؟ تحفة ما شاء الله. هنرش بقى شوية من الدقيق كده، نحط دقيق شوية حلوين كده عشان خاطر العجينة ما تلزقش على الرخامة. هقسم العجينة علشان حجمها كبير كده زي ما انتوا شايفين، هعملها على جزئين. هقسمها كده جزء، وهركن بقى ده في طبق على جنب، بس برضو هغطيه عشان وشه ما ينشفش. وبعد كده بقى الجزء اللي انا اخدته هحاول اخليه على شكل مربع، نفرده كده بايدينا على شكل مربع ونفرد فيه. وبعد كده بقى نستخدم النشابة عشان خاطر نفرده خالص بالشكل ده كده. يعني لو عملناه بايدينا في الاول هيطلع معانا شكل مربع مظبوط جدا. بنفضل نفرد كده لحد ما هنخليه يبقى سمك مثلا 1 سنتي، مش اضخم من كده ولا ارق من كده. وبعد ما بنخلص فرد، اي دقيق جه على العجينة لازم نشيله. وبعد كده بقى بنكون مجهزين زبدة طرية، يعني نكون مخرجين برضو الزبدة من بدري عشان خاطر نعرف نفردها على العجينة. هنفرد خالص الزبدة كده على العجينة. يعني نخلي كل العجينة متغطية بطبقة من الزبدة، طبقة رقيقة كده من الزبدة، على حسب طبعا العجينة اللي احنا عاملينها. نفضل نفرد كده بالتساوي. وبعد كده طبعا نكون مجهزين في طبق فيه سكر بني او سكر ابيض، ومعاهم معلقتين من الكاكاو، ومعلقتين من القرفة. وطبعا اللي بيحب القرفة يزود. هرش عليها كده، ونحاول ان احنا نضغط عليها، وبعد كده بقى نقطعها. الصراحة بالطريقة دي اسهل ان احنا نلف رول وبعدين نقطعه بالسكينة. بجد دي طريقة اسهل بكتير قوي من الطريقة التانية اللي بقولكوا الفيديو موجود على القناة. وهستنى رأيكم تقولولي الفيديو ده احلى ولا الفيديو اللي فات. وانا هقول لكم رأيي الشخصي ان الفيديو ده احلى، لان مع الخبرة والوقت والسن والتجارب بجد بتطلعي احلى نتيجة. ومحدش يزهق خالص، لان لازم نجرب مرة واتنين
لحد ما هنوصل في الاخر لنتيجة ممتازة، وبجد هتبقى احلى من افخم محل بره البيت. ونيجي بقى للسينابون، شكله كيوت رهيب ما شاء الله. بجد دي احلى فقرة بحبها، وهي لف السينابون بتبقى امتع فقرة بالنسبة لي. بحب شكلهم كده وانا بلفهم. وبرول بقى كل الكمية الباقية، وهيعمل معايا الجزء الاول ده هيعمل معايا 9 قطع. شايفين حلوين ازاي ما شاء الله. وبنجهز بقى صينية مدهونة زبدة، وبنراعي نسيب مسافة ما بين كل واحدة والتانية لان حجمهم وشكلهم بيتغير. وهنسيب بقى السينابون يختمر كمان نص ساعة، ولو في الشتاء ممكن يحتاج معانا وقت اكبر لان حجم السينابون مع التخمير التاني شكله وحجمه بيتغير. وهنا بقى عملت باقي السينابون، برضو بعمل بنفس الطريقة التانية، بدهن زبدة وبحط على الزبدة السكر والقرفة والكاكاو. وبعد كده برضو بنجهز صينية مدهونة ونرص فيها السينابون، وهنسيبه برضو يتخمر نص ساعة. وكده خلاص هنا السينابون اختمر. وقبل ما بيدخل الفرن هضيفله شوية من كريمة الخفق بتديها طراوة اكتر، بس لو مش موجود عادي ممكن ندخله الفرن مفيش مشكلة. وممكن برضو في بديل ان احنا نحط معلقتين من القشطة على كوباية من الحليب ونخفقهم مع بعض ونضيفه على السينابون، وده اختياري برضو، يعني هو ده بيساعد ان هو يبقى طري اكتر. برضو ضفت على الباقي السينابون، وبندخله بقى على فرن سخن درجة حرارة 200. رف اوسط بياخد حوالي من 15 دقيقة ل20 دقيقة مش اكتر من كده، علشان ما ينشفش معانا في الفرن. نيجي بقى لتحضير التوبنج، عبارة عن 4 معالق جبنة كريمي، وكوباية من السكر البودرة، ورشة من الملح وفانيليا. وممكن كمان نزود معلقة زبدة ومعلقة حليب لو عاوزين. وهندمج كل ده مع بعضه لحد ما يسيحوا. انا كنت مستخدمة سباتولا، بس ممكن نستخدم المضرب او الهاند بلندر برضو هيسهل علينا، بس هو سهل لو الجبنة الكريمي كانت سايحة برا التلاجة. وكده خلاص جهز الصوص وهنسيبه على جنب. خلاص كده السينامون خرج من الفرن ما شاء الله، يعني الشكل بيقول انه طري وهش جدا. واخد معايا في الفرن علشان حطاله كريمة، اخد 20 دقيقة. وهضيف له بقى صوص الجبنة كده وهو سخن. هوريكم بقى واحدة ما شاء الله على الجمال، العجينة مظبوطة وهشة وطرية، بجد كان رهيب. والعجينة سهلة جدا، لو جربتوا دي اسهل بكتير من القديمة. لا بصوا يا جماعة كان خطير بجد جدا والله. لاني طبعا معروفة شتا يعني سينابون، يلا قوموا اعملوه دلوقتي. وانا طبعا بحب اكله متغرق في الصوص الابيض. وانا هنا خففت باقي التوبينج معلقة من الحليب لحد ما ساحت خالص، وبعد كده بقى بغرق بيه السينابون كده زي ما انتوا شايفين. انا بحب اكل السينابون بالصوص الابيض وعليه شويه من النوتيلا. يا ترى انتوا بتحبوه بالصوص الابيض بس ولا برضو بالنوتيلا او اي صوص تاني؟ هستناكم تجربوه وتقولوا لي رايكم ايه. ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. ولو انتوا مش مشتركين في القناه اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه عشان يوصلكوا اشعارات بالوصفات الجديده قبل اي حد. واشوفكم على خير في فيديو جديد ووصفه جديده من قناه سارة في المطبخ. مع السلامه.